يسقط يسقط يسقط. مرة هي رح تكون المرشحة الوحيدة، مو هيك؟ بدي اطلب منك طلب، بدي تترشح بالانتخابات. انت مو ابني، لا انقلع من هون. شو هالولد؟ لك الله اعلم مين جابه هاد، بس الا ما اعرف لانه اكيد مو انا. بس انا ما رح دخل حالي بهي السخافة، دور على حدا غيري. مو طموحي اترشح لهذا المنصب. داريو داريو مصوره مع مرته ومع اولاده، النسوان بتتاثر بهيك حركات وبتنتخبوه. اكيد الشباب ينتخبوه مشان مرته. ليكي شعراته، حبيته، انا رح صوت له لهاد. بس بدكم تسمعوا النتائج ما؟ ثروة مع وقف التنفيذ الجزء الثاني من الأحد إلى الخميس 11:00 مساء بتوقيت السعودية على زي ألوان.